السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في لاشين رافع ايكونوميست. اليوم غادي نديرو التتمه ديال لا كونستيتيسيون دو لا سيتي انونيم، فيديو نيميرو 5. غادي قبل كنا درنا les apports intégralement libérés à la constitution et les autres cas. اليوم غادي نديرو apport mixte. les apports mixtes هما les associés ou les actionnaires apportent généralement un ensemble d'apports en société qui intègre à la fois des actifs, apports purs et simples, et des passifs, apports à titre onéreux. Ces apports sont considérés alors comme mixtes. يعني هاد les apports mixtes هما ولا هاد المساهمات كيكونوا مخلطين ما بين apport pur et simple, c'est les éléments de l'actif, ou l'apport à titre onéreux, c'est des éléments des passifs, soit en numéraire, يعني d'argent, soit en nature, par exemple matériel de transport, مثلا terrain, etc. Apport à titre onéreux, les apports réalisés pour le compte d'une société peuvent être grevés d'éléments de passifs lorsque ces éléments sont pris en charge par la société. Les apports à titre onéreux, ce sont des apports grevés des dettes prises en charge par la société créée. Les apports à titre onéreux, l'actionnaire ولا هاد كما كنقولوا حنا بالعربيه هاد الشريك اللي غيدخل مثلا غادي يجيب لنا ضروري واحد دي زيليمون. الا كانوا اون ناتور كيكون مثلا غادي يجيب لنا واحد التيران، ضروري غادي يكونوا كيتسالوا فيه الفلوس. داكشي علاش كيتسموا ابور اتيتر اونيغ، كيكون فيه واحد الديت، كيكونوا كيتسالوا فيه الفلوس. داك لي زيليمون كيكونوا فيهم واحد اليمون كيتسالوا فيه الفلوس، كيكون عباره عن ديت على داك الشركه ولا على داك لاسوسي ولا على داك لاكسيونير اللي جابو. ما بين هاد لي زيليمون اللي جابو لنا كنجبروا لي زيليمون دو باسيف، كنجبروا لي زيليمون دو باسيف، سوا فورنيسور سوا ديت سوا امبران etc. Notre apport mixte est égal à quoi? Est égal à apport pur et simple plus apport à titre onéreux. كنديروا la somme ديال apport. إلا بغينا نحسبوا apport mixte كنديروا apport pur et simple plus apport à titre onéreux. Dans le cas où on a des apports purs et simples et des apports à titre onéreux, la comptabilisation de la promesse et la réalisation des apports se fait comme suite. بالنسبة la comptabilisation ديال الجورنال كتكون على هذه الطريقة هذه. أول حاجة ما كنبداو بها ومهمة في الجورنال هي la date ديال la création de l'entreprise. كنديبيتيو associé compte d'apport en société en numéraire. النيميرو ديالو هو 34 610. وكنديرو واحد نوتخ كونت اللي هو 34 611 associé compte d'apport en société en nature. هاد لو كونت هذا لو مونطون ديالو ما كندخلوش كيف ما هو، كنقسم منه واحد لابور اتيتر اونيرو وكنكريديتيو بالكابيتال سوسيال. كنجمعوا هاد لي دو كونت هادو. هادي بالنسبه لا بروميس دي زابور. بالنسبه لا رياليزاسيون دي زابور اون ناتور، عفوا انا راه نسيت لا réalisation des apports
en nature. بالنسبة هنايا la réalisation des apports en nature كنشوفوا les éléments اللي عطاونا ديال l'actif يعني soit terrain soit bâtiment matériel de transport mobilier de bureau etc. كنكريديتيو بهاد لو كونت هذا 34611 يعني associé compte d'apport en société en nature يعني هاد لو كونت هذا c'est un compte de tiers. هاد لو كونت هذا يعني c'est un compte de tiers. يعني هاد compte de tiers يعني c'est un élément de passif يعني هو هاد يعني apport à titre onéreux. وكيفاش كنحسبوه يعني هاد لو مونطون ديالو كنديرو لا somme des apports en nature كنقسم لنا apport à titre onéreux وهو اللي كنديرو هنايا. تفهمنا يعني في هاد compte entier يعني par exemple اللي عطاونا يعني des éléments de passif par exemple fournisseur كنديرو fournisseur emprunt obligatoire كنديرو emprunt obligatoire يعني emprunt اي مهم اي élément de passif هذوك هو اللي كيتسمى compte de tiers. بالنسبه لا réalisation des apports en numéraire يعني كيف ما كنديرو كيف ديما يعني كنشوفوا شنو عطاونا واش بنك ولا لا كيس يعني باش ديبيتاو يعني سوا بنك سوا كيس وكنكريديتيو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير وهاد لي دو كونت هادو يعني لو مونطون ديالهم كنجيبوهم من هنا يعني على حسب المعطيات شنو فيها يعني هذه كتسمى لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير. ودابا غادي ندوزو لواحد لابليكاسيون نيميرو 3 اللي غادي تكون بلو كومبليكي شي شويه ولكن غادي نحاولوا ما امكن اكسبليكيو اكثر باش نفهموا اكثر وغادي يكون شرح مبسط ان شاء الله ونفهموا كاملين ان شاء الله بحول الله. هنايا عندنا لا سوسيتي انونيم الفا constituée le 1/1/2008 par les apports suivants. apport de monsieur X يعني واحد monsieur X جاب لنا les apports فيهم construction 300,000 dirhams يعني matériel de transport 200,000 dirhams dette fournisseur يعني 100,000 dirhams. عفوا les autres actionnaires يعني واحد les autres associés ولا les autres actionnaires يعني جابوا لنا fonds commercial 150,000 dirhams et des apports en numéraire 600,000 dirhams. Les apports en numéraire sont intégralement libérés à la constitution par virement bancaire et les frais de constitution s'élèvent à 5,000 dirhams payés par chèque bancaire. في هذا l'exercice هذا يعني داك les actionnaires انا نوريكم يعني هاد les actionnaires جابوا لنا جوج ديال les apports différents يعني monsieur X جاب لنا apport et les autres actionnaires جاب لنا apport واحد اخرين مختلفين يعني كاين جوج انواع ديال لي زابور. في هذا التمرين هذا لا سوسيتي انونيم الفا يعني تكريات في 1/1/2008 هاد مسيو اكس جاب لنا كونستركسيون 300,000 درهم ماتريال دو ترونسبور 200,000 درهم اي ديت فورنيسور 100,000 درهم 100,000 درهم. ولي زوتر اكسيونير شنو جابوا لنا فون كوميرسيال 150,000 درهم اي دي زابور اون نيميرير 600,000 درهم. وفي هاد لا كونطابيليتي دو سوسيتي يعني خصك تكونسونطرا معاه مزيان. علاش خصك تفرق ما بين لي دو كا يعني سوا يعني شنو قالوا لنا لي زابور اون نيميرير سون انتيغرالمون ليبري على كونستيتيسيون يعني خصك تفهم التمرين مزيان عاد باش تخرجوا. يعني كاين جوج حالات تقدر تكون بارسيالمون ليبري تقدر تكون انتيغرالمون ليبري وكل كا يعني كيكون ديفيرون على لي زوتر كا وحدين اخرين. بحال دابا هنايا شنو قالوا لنا انتيغرالمون ليبري انتيغرالمون ليبري راه مهمه وكاين بارسيالمون ليبري يعني انا قالوا لنا les apports en numéraire sont intégralement libérés à la constitution par virement bancaire يعني تانتيغرا كل شيء
le nom de compte في la banque يعني داروا virement bancaire و les frais de constitution s'élèvent à 5000 dirhams payés par chaque travail d'affaires passé. السؤال الأول كيقول passer les écritures au journal et السؤال الثاني كيقول présenter le bilan de la création de l'entreprise ولا de la société anonyme alpha. نديروا la correction يعني غادي نبداو بأول حاجة عندنا خصنا نحسبوا les apports en nature عندنا les apports en nature عندنا construction 300,000 درهم matériel de transport 200,000 درهم et fonds commercial 150,000 درهم. هذه بالنسبة les apports en nature. كنجمعوا 300,000 درهم زائد 200,000 درهم زائد 150,000 درهم كتجينا هي 650,000 درهم. بالنسبة لي زابور تيتر اونيرو اللي هما لي زيليمون دو باسيف عندنا ديت فورنيسور سي ان ديت فورنيسور سي ان اليمون دو باسيف هي 100,000 درهم 100,000 درهم. هنايا كذلك غادي نحسبوا ابور اون نيميرير عندنا 600,000 درهم. هاد لي زوتر اكسيونير يعني جابوا لنا فون كوميرسيال 150,000 درهم et des apports en numéraire 600,000 درهم. هاد les apports en numéraire هادو هما c'est un apport en numéraire 600,000 درهم. هنايا associé compte d'apport en société en nature يعني غادي نجمعهم هاد 650,000 درهم وغادي نقسم لنا 100,000 درهم باش كنخرجوا كنشوفوا لا سوم ديال اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور. راه قبيله كنت قلتها كنديروا هاد لا سوم هادي ديال دي زابور اون ناتور هي هادي لا سوم دي زابور اون ناتور كنجمعوا لي زابور اون ناتور كنقسم منه لي زيليمون دو باسيف يعني ابور تيتر اونيرو. داكشي اللي درت جمعت لي زابور اون ناتور هما هادو 300,000 زائد 200,000 درهم زائد 150,000 درهم كتجينا هي 650,000 درهم وكنقسم منو ابور تيتر اونيرو 100,000 درهم هي هادي associé compte d'apport en société en nature est égal à 650,000 درهم وكنقسم لنا هاد élément de passif اللي هو apport تيتر اونيرو كتجينا هي 550,000 درهم. Le capital social est égal à quoi? Est égal à apport en nature plus apport en numéraire وكنقسم منو apport à titre onéreux. شنو كنديرو هاد les apports en nature اللي هما هادو 650,000 درهم وكنزيدو عليهم apport en numéraire اللي هما هادو 600,000 درهم وكنقصو apport à titre onéreux اللي هي 100,000 درهم وكتجينا في لاصوم هي 1,150,000 درهم. كندوزو لا كونطابيليزاسيون ديال الجورنال كنديرو في اول حاجه كنبداو بها هي لا دات دو لا كرياسيون 1/2008. بالنسبه للدي بي كنديرو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير 600,000 درهم راه ديجا حاسبينها ها هي ابور اون نيميرير 600,000 درهم. نيميرو دو كونت سي 34 610. Le deuxième compte c'est associé compte d'apport en société en nature يعني راه ديجا حسبناها هي associé compte d'apport en société en nature كنديرو 650,000 درهم ناقص 100,000 درهم هي 550,000 درهم هي اللي حطيناها في لا بارتي دي بي. النيميرو دو كونت سي 34 611. بالنسبه لا بارتي كريدي كنديرو كابيتال سوسيال كندخلوه ب1,150,000 درهم وهذا اللي حسبناه. دابا غادي ندوزو هادي لا بارتي ديال لا بروميس دي زابور. دابا غادي ندوزو لا رياليزاسيون دي زابور اون نيمير عفوا اون ناتور. هنايا راه نسيتها لا رياليزاسيون دي زابور اون ناتور. بالنسبه لهاد لا رياليزاسيون دي زابور اون ناتور كنشوفوا داك لي زيليمون اللي جابوهم لنا لي زاكسيونير بحال مثلا مسيو اكس جاب لنا
عفوا مسيو اكس جاب لنا كونستركسيون، جاب لنا ماتريال دو ترونسبور بالنسبه لي زيليمون دو لاكتيف لا بارتي كريدي او مع لا كونستركسيون. المهم كنمشيو على حسب الترتيب ديال البلان كونطابل، كونستركسيون اي ماتريال دو ترونسبور. وبالنسبه للوطخ لي زوطخ اكسيونير جابوا لنا فون كوميرسيال ها هو 150,000 درهم، كنبداو به هو الاول. كنديرو فون كوميرسيال 150,000 درهم، كونستركسيون 300,000 درهم، اي ماتريال دو ترونسبور 200,000 درهم. كنجيو لهنا كنديرو اسوسي كون دابور اون سوسيتي اون ناتور هي 550,000 درهم. كنجمعوا على الصوم ديالهم كنديرو هنايا، ولا كنخدموا داك القاعده اللي قلتها قبيلات، راه بحال يا اما غتدخل هاد لي زيليمون دو لاكتيف وغتجمع على الصوم ديالهم 150,000 زائد 300,000 زائد 200,000 كتجينا هي 550,000 درهم. وكذلك كندخلوا داك كونط اونتيير بحال قبيلات قلت لكم مثلا سوا فورنيسور سوا اون برا اوبليغاتوار ايتترا، يعني لي زيليمون دو باسيف. كندخلو فورنيسور جاب 100,000 درهم اللي هو ابور اتيترونيرو، ها هي 100,000 درهم، يعني سي ان اليمون دو باسيف، يعني سي يعني ديت، يعني جابوا لنا عندنا واحد ديت على الشركه. اي دابا كندوزو لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير. يعني قال لك les apports en numéraire sont intégralement libérés. هاد كلمة intégralement libéré راه مهمة à la constitution par virement bancaire. هي هادي يعني دخلنا داك associé compte d'apport en société en numéraire، درنا لها التحويل ديالها لو كونت بانكير اللي في لو نون ديال لا سوسيتي الفا. هي هادي ديبيتينا بلا بنك 600,000 درهم. On a déjà calculé, oui, il y a apport en numéraire 600,000 درهم و crédité ناب associé compte d'apport en société en numéraire. نشوفوا التتمة ديال هاد l'application عفوا. دابا غادي نشوفوا les frais de constitution. Les frais de constitution s'élèvent à 5,000 dirhams et هادي et crédité بلا بنك c'est 5,000 dirhams. D'abord, la deuxième question. Présenter le bilan de la création de la société anonyme Alpha. Il y a le bilan qui connaît à l'heure actif, passif et les deux montants. Comme dans la classe 1, financement permanent, capital social 1,150,000 dirhams. بالنسبة actif immobilisé يعني classe 2 عندنا les frais de constitution 5,000 درهم، frais عفوا fonds commercial 150,000 درهم، construction 300,000 درهم et matériel de transport 200,000 درهم. les éléments de l'actif circulant ما كاينينش، يعني غادي تبقى vide. passif circulant عندنا fournisseur، عندنا واحد ديت يعني 100,000 درهم. تريزوري اكتيف عندنا لا بنك، يعني فاش كنديروا الكروند ليف كنحسبوا كنديروا لي كونت شيماتيك وكنسولديو لي كونت، كتجينا لا بنك هي 5000 عفوا 595,000 درهم. يعني كانت عندنا بحال مثلا بحال ما هكا كنديروا مثلا لا بنك كنديروا هنايا 600,000 درهم، كنجيو لهنا كنديروا 5,000 درهم، كنقصوا 600,000 من 5,000 درهم، كتجينا هنايا السولد ديبيتور، يعني ما عنديش انا فين نكتب هنايا، كتجينا هي 595,000 درهم وصافي. و تريزوري باسيف فيد، يعني ما عندنا حتى شي اليمون دو باسيف في هاد تريزوري باسيف. كنجمعوا لي دو طوطو كيجينا لاكتيف 1,250,000 درهم اي لو باسيف 1,250,000 درهم. وهنايا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا اليوم. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان، وتلي ما فهمش
شي حاجه ولا عنده شي تساؤل خليه لي في الكومونتير، وغادي نخلي لكم دي كور اي دي زيكزيرسيس في لا بار دانفو. اي على بروشين ان شاء الله.